ازاي هنقدر نعمل انيميشن الخاص باليو اي بحيث ان لما البلاير يجيله سكور زيادة الانيميشن بتاع اليو اي او بتاع السكور يخلي حجم الخط يكبر ويدي شكل تأثير حلو. هنفتح الكانفاس، ندوس على البلاير سكور ونفتح الويندو اللي اسمها انيميشن. لو مش مفتوحة عندك او مش موجودة هنا انت بتيجي عند ويندو تختار انيميشن، تختار انيميشن هنا. هنيجي واحنا مختارين البلاير سكور واعمل create. في فولدر انيميشن هعمل فولدر جديد واسميه يو اي وهدخل جواه وهسمي الانيميشن اللي انا بعمله on player take score. الانيميشن ده احنا عايزين نكبر حجم الخط بحيث انه يدي شكل كويس للبلاير لما يجيب سكور. فهنا الثواني هاجي عند الفريم دوت عند 20 فريم 20 اللي هنا دوت وادوس على الزرار بتاع ريكورد واقول له انا عايزك في الفريم هنا تكبر حجم السكيل بتاع التكست. خلي السكيل في الاكس 1.5 والسكيل في الواي 1.5 وعايزك برضو بعديها ب20 فريم تاني نخلي ديت ترجعها 1 زي ما كانت. هنجرب نشغل الانيميشن، هنوقف ريكورد وندوس على تشغيل. هنلاحظ اللي هو ده الشكل بتاع الانيميشن. هاجي عند نمذجة الانيميتور هنشوف حاجة اسمها entry بيطلع منها سهم للانيميشن الافتراضي بتاع الحاجة ديت او بتاع الاوبجكت ده. هنلاحظ ان الانيميشن الافتراضي بتاع التكست دوت on player take score. لو جربنا نشغل اللعبة هنلاحظ ان الانيميشن دوت قاعد عمال يكرر. احنا عايزين الانيميشن ده يشتغل فقط لما البلاير ياخد سكور. فاحنا هنيجي نعمل انيميشن افتراضي، نعمل empty نخلي الempty دوت يبقى layer default state، يبقى هو الديفولت بتاع اللاير ديت. فكده ده الافتراضي. عايزين احنا دلوقتي لما البلاير يجي ياخد سكور نقوم منفذين دوت، بس لما ده يخلص تنفيذه الانيميشن ده عايزينه يرجع للحالة الافتراضية اللي مفيهاش اي سكور تاني اللي هي empty. فازاي نخليه يرجع للحالة الافتراضية؟ هنيجي ندوس على زرار يمين هنا نعمل make transition، هيطلع معانا سهم. السهم دوت هنختار الستيت او الانيميشن اللي هو الفاضي. ده معناه ان اول لما الانيميشن ده ينتهي هيقوم منتقل على طول للنيو ستيت اللي هي الامتي، بسبب ان احنا هنا مش عاملين اي شرط اللي هي الكونديشنز علشان الانتقال. هي فاضية، مفيش اي كونديشن عشان يمنعه انه ينتقل. فبما ان مفيش اي حاجة تمنعه فهو هينتقل اول لما الانيميشن يخلص ويرجع تاني فاضي. احنا دلوقتي عايزين نشغل الانيميشن دوت لما نجيب سكور. هنيجي نفتح الكود بتاعنا، احنا بنجيب سكور هنا. عايزين اول لما نجيب سكور نطبق الانيميشن دوت. هنيجي هنا دلوقتي احنا عايزين نروح للحاجة اللي هي اسمها player score ديت. هنلاقي فيها اضاف كومبوننت جديد اسمه animator. احنا عايزين ندخل للكومبوننت اللي اسمه animator دوت لانه من خلاله هنقدر نشغل الانيميشن ده. فاحنا ازاي هنقدر نوصل للانيميتور؟ ممكن نحاول نوصله عن طريق اسم الاوبجكت. ندور على حاجة على اوبجكت اسمه او على جيم اوبجكت اسمه player score، وبعد ما نلاقي player score ندخل للانيميتور اللي جوه player score ونعدل عليه. ودي الطريقة اللي احنا بنستخدمها دلوقتي. هنيجي ناخد اسم كوبي، هنيجي بعد ما نعمل update اليو اي game object بالكابيتال تمام دوت find واكتب اسم الجيم اوبجكت، وعايز بعد ما الاقيه
الاقي component معين جواه get component. انا عايز اجيب الكومبوننت اللي اسمه animator. بعد ما الاقي animator عايز اشغل animation معين، بعمل ميثود اسمها play اشغل animation معين. الميثود ديت ممكن اديها اسم الانيميشن، ممكن اديها الاي دي بتاعه، او ممكن اديها حاجات تانية، بس انا في الحالة ديت هديها الاسم بتاع الانيميشن. هاجي في يونيتي، اجي عند الانيميشن اخد اسمه كوبي وارجع للكود واكتب الانيميشن. دلوقتي اجرب اشغل اللعبة. هلاحظ اني لما اضرب انمي الانيميشن يشتغل، وبعد انتهاء الانيميشن الديفولت الامتي هو اللي بيفضل شغال. عايزين نعمل نفس الانيميشن دوت مع البلاير هيلث، فانا هسيبك انت اللي تحاول تعملها بنفسك دلوقتي. وقف الفيديو دقيقتين وحاول تعملها بنفسك، ولو معرفتش انا هعملها معاك دلوقتي. هنيجي عند البلاير هيلث نعمل create، ندخل على الانيميشن على اليو اي واكتب اسم الانيميشن اي اسم من عندي. انا هكتب on health او on HP change واعمل save. ادخل على الانيميتر بتاع البلاير هيلث، اعمل state اخليها فاضية واخليها هي الديفولت، اخلي الانيميشن الديفولت هو الامتي، واعمل ترانزيشن ما بين الانيميشن بتاعنا والستيت الجديدة بتاعتنا الستيت الفاضية. وهاجي عند البلاير سكور، بدل ما اعمل الانيميشن الجديد من اول باني اعمل ريكورد وافضل احط بعد كل 20 اللي انا عايز اعمله. وبالمناسبة احنا ممكن نعمل انيميشن لأي حاجة زي البوزيشن بتاعنا، نقدر نغير البوزيشن بتاعنا أو نقدر نعمل أي حاجة تاني، بس أنا بستعمل السكيل. ممكن نعدل على الروتيشن أو ممكن نعدل على أي حاجة احنا عايزينها. أنا هاجي عند البلاير سكور أعمل كنترول سي هنا، واجي عند البلاير هيلث أعمل كنترول في وأقفل الريكوردينج وأجرب أشغل. ألاحظ إن هو ده الأنيميشن بتاعنا. أجي عند لما القيمة بتاعت الهيلث بتاع اللعب تتغير عن take damage أو increase HP، أعمل الأنيميشن دوت. أنا أعمله بنفس الطريقة اللي عملت بيها الأنيميشن التاني. أكتب game object find، أنا عايز أوصل للكومبوننت اللي اسمه animator اللي موجود هنا، فأنا أبحث عن الجيم اوبجكت بالاسم بتاعه. عايز أدور على الجيم اوبجكت ده، وعايز أوصل لكومبوننت معين جواه، كومبوننت اسمه animator. جوه الكومبوننت animator هلاقي الميثود اللي اسمها play، وأقول له أنا عايزك تشغلي animation معين اسمه on HP change، ولازم يبقى نفس الاسم بالظبط اللي موجود في الانيميشن. فنيجي اتاكد من الاسم الاقيه on HP change. انا تقريبا كاتب A زيادة هنا في اسم الانيميشن، فلازم اكتبها بالظبط زي ما انا كنت كاتبها. اتاكد من الاسم، في هنا A زيادة، ممكن اشيلها واجي احط اسمها كده. جرب اشغل اللعبة. هلاحظ دلوقتي اللي احنا لو خدنا دامج الانيميشن بيجي